مساكم الله بالخير وكل عام وانتم بخير، وان شاء الله يا رب شهر رمضان يكون عليكم وعلينا اكيد بخير، وان شاء الله اليوم تفطرتوا عدل، واتوقع ان الكل الحين متفطرين وقاعدين وهلا هلا بالبينت والعدل والسوالف الطيبة والعصير برتقال. ايش رايك اسرار؟ احلى شيء البيمتو برمضان. أيوة. اكيد محمد، اول شيء رحبت انت اكيد، واكيد مشاهدينا قاعدين يطالعونا الحين، احب ارحب فيكم واقول لكم مبارك عليكم الشهر، شهر الخير، واكيد كلكم حبايبي وكلكم وحشتوني اكيد من متابعينا برنامج Gathering، اكيد كلهم ناطرينا من السعودية وبعمان وكل الدول وبالكويت. اكيد كل اللي بقول لكم اياه مبارك عليكم الشهر، تحملوا هالكم يوم يكون صعب عليكم الصيام، بس حلو نتعلم الصبر شوية. عاد انت طبعا نفس كل سنة اسرار، انت نفس كل سنة. لا لا هالرمضان يعني سنة صمت، سنة صمتي. تفطرت في بيت عمي، وطبعا اوجه تحية حق مرت عمي، تسلم ايدك على الفطور الحلو صراحة، قعدنا وكلينا اليوم. دام ان انت قلتي من بدايته، دام ان انت بداية حلوة قلتي تسلم، هم انا بقول شكر خاص حق يعني دير اندير اللي الراعي الجميل اللي يعني ملبسني اليوم. تسلم تسلم تسلم، اي وايد تسلم يعني صراحة، وبيوتك والموتر والسوالف الطيبة اللي وانا عندي تسلم وايد بعد. اوه اكيد. طبعا انا احب اشكر مصممه الملابس، مصممه شمايل، احب اقول لك مشكورة وتسلم ايدك على اللي قاعدة تسوي لي اياه، صراحة وايد قاعدة اتعبك. انا راح اكون معاك ان شاء الله لاخر رمضان، @fashionet راح يكون على الانستغرام عشان تشوفون لبسها، واكيد ما انسى صالون لموديل يرموك، هم تعبتهم اليوم قعدوا وياي 4 ساعات وكانوا صايمين البنات، فكل الشكر لكم و special thanks لكم حبايبي. وبس. طبعا احنا ما راح يعني ننسى احد، احنا وايد عندنا شكر، اذا بنشكر من بداية الحلقة لنهايتها ما راح نخلص، لكن انا اللي بقول لكم اياه ان احنا راح نبلش وياكم اسرع سريع عشان اكيد مشاهدينا واللي قاعد يتابعونا واللي طرشوا SMS بيشاركون ويانا، واكيد ان شاء الله ما راح نخسركم، اسرار والجلاد راح يربحونكم، هذا شيء اكيد. ان نبي نقول لكم شنو موضوع حلقتنا وشنو فكرة برنامجنا. فكرة برنامجنا navigation، navigation يعني هي الشاشة الخطيرة اللي احنا نستخدمها بالسيارة او طريقه الملاحة اللي هو شاشة الملاحة اللي هي معروفة ان هذه ال navigation، ان احنا نتحرك ونروح يمين يسار وتركب سيارتك تبي تروح فروانيه حولي السالمية، هالشاشه الصغيرة هذه بال touch تقدر تروح وتوصل. على العموم فكرة برنامجنا مثل ما انتم قاعد تشوفون، حبينا نسوي لكم على قولة الكويت على شكل عنونو، الكويت على شكل عنونو، عنونو صغير صغير، عنونو عنونو شكل صغير. طبعا عندنا هني احنا برج التامينات، انزين، وعندنا هني طبعا برج التحرير، وعندنا شكو برج التحرير. لا برج التحرير هذا شنو؟ هذا يعني ما تعرفين هذا شنو؟ هذا السيف، قصر السيف، قصر السيف. زين دام انه قصر السيف انا قاعد اقول عن برج التحرير، شوفي شو شوفي شطوله، خامس برج بالعالم هذا، انت ما شفتيه؟ اي خامس برج بالعالم برج التحرير، برج التحرير اي اعلى برج بالعالم هذا خامس. توني ادري بهالسالفه. زين وعندنا هني طبعا مجلس لمه، انتم معروف مجلس لمه، كلكم عارفين مجلس لمه طبعا، كلكم عارفين مجلس كلكم عارفين المجلس شنو فيه. زين وطبعا ابراج الكويت اسرار، طبعا ابراج الكويت، طبعا هذه المعالم اللي عندنا اللي الكل يعرفها والكل اصلا اللي يقولون من برا يروح لها، والاحتفالات تصير بهلا فبراير كلها بهالمكان هذا وصوب هالبرج. طبعا شفتوا هالسنة هذه. بس اسرار لحظة شيء، اني انا كني كينج كونج مع المجسمات هذه، يعني انا اعلى من الابراج واعلى من برج التحرير واعلى من برج التامينات ومن قصر السيف. احنا حبينا نسوي لكم الكويت على شكل عنونو عشان تشوفون معالمنا كذي شلون حلوة وعنونو. على العموم اسئلتنا الحين اسرارنا بنقول لكم شنو موضوع اسئلتنا. عندنا السؤال يعني شيء اسمه وصلني، وصلني عبارة عن انا طلعت من السالمية، بقول حق اسرار، اسرار انا طلعت من السالمية، على يميني دوار البدع مثلا، وعلى يساري شنو؟ اسرار تقول لي على يسارك مثلا الشيء الفلاني. اذا انا طلعت من دوار يسارك؟ طبعا انت ما نقدر نقول احنا، او مثلا انا جيت على الخامس السريع، اول ما ادش على الخامس السريع قبل لا اوصل السالمية في دوار، شو اسم الدوار؟ انت تقول لي شو اسم الدوار هذا، راح اقول لك مثلا اذا انت قلته صح او غلط. هذا السؤال. طبعا اكيد السؤال الثاني مالت المناطق. السؤال الثاني راح اسالكم عن عدد القطع بالكويت، طبعا انا شنو راح اسوي؟ راح اسالكم، راح اقول لكم انتم اي محافظة؟ راح تقولوا لي مثلا محافظة العاصمة، فانا راح اصير نحيسه، راح اروح اشقح على محافظة ثانية واسالكم المنطقة الفلانية كم قطعه فيها. يعني مثلا السرة كم قطعه تقولون، اذا طلعت okay راح تطلع عندنا على الشاشة ان أكيد. السرة هذه قطعها كذي، او الشامية او الفروانيه، بس ما عليكم، اجابه صح اجابه غلط معاي انا ان شاء الله راح نربح ان شاء الله. ان شاء الله ما عليكم، من ترى راح يصير ترى انا نحيس ما ابي اخلي احد يفوز اليوم، لا لا كلكم ما راح تفوزون. زين السؤال الثالث طبعا عبارة عن انا اقول لكم اسامي 3 شوارع وانتم تعطوني مناطقهم، اذا قلتوا اكيد راح تفوزون، لكن ما راح نطول عليكم لا الحين ولا بعد شوي، خلونا نطلع الفاصل السريع هذا ونرد وياكم مع اول ارقامنا اكيد. سمس سمس سمس. هذا اول فاصل طبعا راح يكون برمضان. اللي بقول لكم اياه بس ملاحظة صغيرة حبايبي، لما بتدزون message دزون حرف النون اول شيء على وطنية 1521 1521، ان شاء الله تطلع الارقام على الشاشة، على زين 93312، وعلى فيفا 50129. ارد واقول لكم مرة ثانية عشان لا تنسون، على الوطنية 1521، على زين 93312، وعلى فيفا 50129. تدزون حرف النون راح يدزون لكم message، ترسلون اسمكم الثلاثي، عقبها ورقم تلفونك معنا، ورقم تليفونك اكيد راح يكون موجود عندنا. ال top message راح يكون جوائزهم غير اكيد، هذه لنا منكم هديه، طبعا ما حد راح يكون خسران. اشتغلوا ويانا مسجات، وارد اقول كل الشكر حق الشركات اللي متوفرة ويانا، اللي هي الموتر، الصالونات، طبعا اكيد صالون لمون، صالون بيوتك، هيلث سبا، عندنا بعد الوطنية الوطنية البترول متبرعين اتوقع بعطورات فخمة، وعندنا طبعا صالون لمودري يرموك اكيد، ومصممه الملابس ال fashion design المصممه شمايل. فمحمد اكيد اذا عندنا اتصال تشوف، احنا اكيد الحين بنستقبل اتصال سريع سريع جدا جدا، وقولوا لي الو الو الو. مساء النور. مساك الله بالخير. مساك الله بالنور. ابو غازي شكلك متفطر وماكل الاكل كله، مو مخلي شيء خيي. والله كانت سفرة جميلة. سفرة جميلة. زين لحظة، سفرة جميلة هذه الجميلة اللي كانت موجودة السفرة، ولا الأكل الجميل اللي كان على السفرة؟ الأكل الجميل. والله يا أبو غازي شكلك اليوم، شكلك اليوم. أبارك لكم. ها شو تبارك لنا؟ قول يلا. أحب أبارك لكم بشهر رمضان الكريم، وأحب أبارك حق أهل الكويت كلهم. وتحية خاصة حقك وايد يا محمد الجلاد. فديت روحك حبيبي يا ابو غازي. ابو غازي حبيب قلبي، هلا. احنا نبي نلعب حار بحار، انا واسرار ما عندنا يمين يسار، نبي نلعب. انت فهمت الطريقة؟ تحايا واشياء. انا بشرح لك قبل لا هذا، انا بعطيك اسم ثلاث شوارع، الثلاث شوارع هذيلي تعطيني مناطقهم، يعني اقول اساميهم تعطيني مناطقهم. صح صح معاي يا ابو التشريبه، انت شكلك اليوم يعني ماكل لك تشريبه لين قايل بس. شوف تشريبه وسلطة وقيمات. انا قاعد ارد ايوه. اي نخلص بس يا ابو غازي، احنا شوف نخلص انا واسرار وني ناكل عندكم خلاص. مو مشكلة. فديت روحك. ابو غازي شوف الحين راح العب معاك، راح ابلش في time عندي على الهواء 40 ثانية، راح تطلع شاشة عندي 40 ثانية، ال 40 ثانية انت لازم تكون قايل الاجوبة قبل 40 ثانية لا تخلص، لان لو خلصت حبيبي راحت عليك، وهني طبعا انا راح ابكي ازعل ان انت خسرت. طبعا انا موجودة ما حد يخسر. ابو غازي شارع الدعيه، شارع بن خلدون، شارع اسماء، عطني شارع الدعيه وين؟ الدعيه منطقة الدعيه. حلو. شارع بن خلدون حولي. حبيبي يا ابو غازي. شارع اسماء، لا تقول اسماء منور. الشامية. حبيبي حبيبي، الف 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 مبروك يا ابو غازي. انت جاوبت ما شاء الله عليك. يعني لحظة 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 لحظة، تعال، انت شكلك قزيز يا ابو غازي، شكلك قزيز يا ابو غازي، شكلك تقز، تعرف مناطق الكويت كلها. والله وين اقز؟ ما تقز. انزين تعرف صار الشارع اسماء وين؟ تعرف ايه الشارع اسماء، كان واحدة الحين قالت لي شو اسمه روح قريب علينا. شوف دامنا كذي، جائزتك الحلوة جهاز بلاك بيري زائد كوبون تاجير سيارات فخم بقيمة 175 دينار من الموتر، اكشخ وقحص، زائد كوبون بنت بول 3 اشهر، زائد كوبون خصم العاب من بنت بول، ومبروك الف الف مبروك لك يا ابو غازي، وحبتين ونص لوزه لك. وحبتين حبيبي فديت روحك حبيب، مع السلامة. طبعا هذا كان اول متصل خذ الجوائز، لانه هو كان اكيد احنا اتصلنا على اخوي فيصل لانه هو كان بال top message داز اكثر من 15 message. طبعا الحين معنا اتصال ونقول الو مساء الخير. مساء الخير. مساء الخير. لا انقطع الخط حسن. مع السلامة انقطع الخط او سكروا بوجهي مع السلامة. لا لا رغم هذا لا تقول على مرة ثانية سكروا بوجهي. طبعا نرد ونقول لكم مشاهدينا ومشاركينا اللي قاعد تتابعونا وقاعد تشاركون ويانا، ما حد راح يخسر، الجلاد واسرار هني نبي نربحكم. بس اليوم الله. بس اليوم وباكر واللي عقبه اللي عقبه طبعا ان شاء الله يا ويلكم. اي وعلى فكرة عشان نفوزكم اكثر طبعا هلا يبون لنا انت واللي دام هني وشغل عدل وفطور ونبي يعني شغل نقعد على الرصيف ونتفطر. وبعدين على فكرة لا تنسون انه طبعا بقرقعان نبيكم تقرقعون علينا وتجيبون لنا قرقعاننا هني عشان يعني يسلم ولدكم. يلا ايه مو قرقعان قرقعان، نبي قرقعان باتشي واشياء وكذي عرفتوا؟ انا لا قرقعاني ترى انا متعود من وانا صغير يعني قرقعاني كله فلوس كله فلوس. ما اي ما احنا ترى هذا قرقعاننا متعودين. طبعا محمد اكيد جوائزنا وايد حلوة، واللي يرسل مسجات وايد راح تكون جائزته اكثر واكثر. تقدرون تبلشون مسجات. مرة ثانية ارد اقول لكم الارقام: على زين 93312، على الوطنية 1521، وعلى فيفا اللي للحين ماني قادرة احفظ الرقم 50129. عشان تشاركون ويانا. دزوا حرف النون راح يردون لكم ب message، تدزون اسمكم وإن شاء الله راح تكونون ويانا على الخط. وان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله بالايام هذه اللي راح تجي بشهر رمضان الفضيل راح يكون عندنا ال top SMS، ال top SMS اكثر شخص قاعد يشارك ويانا ويوصل عنده مسجات كبيرة راح يفوز اكيد ويانا، وراح نعطيه جائزة جميلة جدا جدا وتكون نقدية عشان يستانس يكشخ فيها عيديه وحبتين ونص لوزه لكم. يلا خلينا نشوف التليفون. معانا اتصال، واذا تسكر الخط باي راح نحاش من الاستديو. معانا اتصال نقول الو. الو يا هلا. الو. الو مساء الخير. مساء النور يا هلا. مبارك عليك الشهر. شوف يعقوب يوسف اسمه معنا اخوي يعقوب يوسف، شلون كان رمضان معاك اليوم؟ والله الحمد لله تمام ماشي حالك. تحملت كذي ما تاكل للساعة 6:45؟ الحمد لله الحمد لله نايمين. اي لازم تنامون، بالذات اللي يشربون سجاير طبعا اعصاب نفس الوالد. اسرار قليله لازم يفوز معانا يعقوب. لا راح تفوز راح تفوز، انا ما عندي شيء اسمه يمكن تفوز. اول شيء قول شلونك بالكويت، يعني تطلع ولا كله بالبيت؟ لا والله الفطور واحد لازم يطلع بعد. لازم يعني تدل. زين قولي له القطعة تدل فيها ولا ما تدل؟ انت اي محافظة؟ انا فروانيه. فروانيه حلو. يمه يمه عندي السؤال يالك الفروانيه. انزين انا بسالك كم قطعه في بالعميريه؟ 5 وخميسه عليك، 5 وخميسه عليك. لا حسيتك تقول له 5 وخميسه عليك، 5 وخميسه عليك. خمس قطع. كنا فوزنا، فوزتي. خسسنا اشكره. طبعا اكيد انت فايز روح. حبيب مبروك يا ابو. الله يبارك فيك حبيبي يا ابو يعقوب. انطر للحين نبي نقول لك جائزتك شنو؟ جائزتك رقم 2. جائزة حلوة محمد. اعطيه رقم 2 يستاهل يعقوب. طبعا يعقوب تستاهل جائزة، جوائز مو جائزة. فزت ويانا جهاز بلاك بيري زائد كوبون من بنت بول 3 شهور، وخصم حق العاب بنت بول 3 كوبونات، وعطور من الوطنية للبترول، و3 كوبونات مشتريات من بي كيك. وانت اكيد فايز معنا ببرنامج نافيجيشن. الف مبروك. الف مبروك لك يا ابو يعقوب، مبروك. طبعا هذا ثاني متصل اللي داز ال top message. طبعا على فكرة يستاهلون صراحة، يستاهلون اللي كل ما يشوفه يعني انت ترسل راح تستانس وراح يعني نعطيك جوائز. انا بسالك سؤال الحين، انا لو متصلة ما راح اعرف الجواب صراحة على اسئلتك هذه. تقول لها الشارع الشامية باسماء، اسال عدل محمد. بعد شو اسوي يعني اسرار، انت تعطيني الاسئلة الطيبة الخفيفة. خليك كذي طيب. رمضان شهر الخير والعطاء والبركة والتسامح. انت شوفي اللي راح يتوهق معاي الحين بالاتصال الجاي. يا جماعة ديري بالكم، والله انا قاعد احذر من الحين، ديري بالكم ديري بالكم. انا ابي اخسر، انا اليوم ابي اخسر. انا اسئلتي بسيطة وحلوه، واذا اليوم لاني متفطره عدل اليوم قاعد افوز. الله يعينكم باكر. اسرار انا لما الجائزة تطلع من عندي هني ازعل ابكي، فيني بكيه ما ادري. النحاسه شلون صايرة؟ النحاسه كذي ما اقول لك كذي. لحظة بطق لي لفه على الدواره. محمد نرد نذكر بالارقام، ايش رايك؟ اي اكيد اعطيهم تذكير عشان يمكن احفظ رقم فيفا، علشان تشاركون معنا على الوطنية 1521، وعلى زين 93312، وعلى فيفا 50129. ترسلون حرف النون، بعدين يردون يدزون لكم message، تحطون اسمكم الثلاثي، بعدين راح تدشون ويانا على الخط، اكيد راح يدقون عليكم الكنترول. بس ملاحظة حبايبي، دزوا كذا message عشان ارقامكم تطلع بال top 1 فوق ونتصل فيكم. الارقام راح تطلع لكم على الشاشة الحين. وطبعا لا تنسون يا جماعة الخير، هلا اللي قاعد ترسلون مسجات واحنا اساسا قاعد ندق عليكم، يعني خلكم على الاقل يم التليفون، لان احنا برنامجنا الساعة 8، فاذا انتم تبون يعني ندق عليكم بعد الساعة 8 حرام عليكم، يعني ما يصير كذي يا خيي. فيعني لازم تكونون قاعدين يم تليفوناتكم، وانتم تصوتون مسجات يوم ندق عليكم نايمين ما يصير. لا لان توهم ماكلين، عرفتي المكبوس والريش والتمر، واللي كان مفكر يسوي رجيم اليوم لا تشوفونه شلون اللي هجم على الاكل اللي هي انا. فيا جماعة لا حد يفكر لي ب diet، انطلقوا على الاكل. حلو طبعا حلو. اكيد اذا معنا اتصال خلونا نقول الو. عندنا اتصال نقول الو. الو الو الو. مساك الله بالخير. مساك الله بالنور. مبارك عليك الشهر يا خيي. اهلا وعليك، بارك طول لي بعمرك ان شاء الله. ان شاء الله طيب. طيب الله يسلمك. بديت روحك يا فايز محمد. وانت هو فايز بعد فايز محمد، انت اسمك فايز محمد واحنا بنقول لك فايز، شلون يعني؟ والله لا تفوزه على جثتي. لا.